واحد الطاسر جاي. حبس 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 حبس. حبس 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 حبس. يخ البوليس. انت حصلت. اش كدير؟ الفوريان وليدي. مشى وين الفوريان؟ وين مشى لي الموتور؟ فين تلقاي شي سيارة تعني بحال هكا يعلمك تكوموندي البرجر وداك الشيء. هادو راه ما فراسهمش انا جيت، واقيلا كيجي عندهم حد اخت. سيري نهربوا اختي. الله يعطيك الصحة اخويا، بصحة وراحة العصرة اللي عصرتي علينا. واخا لا avancer لقدام، دوزي première تي تزيدي عندي عاوتاني شوية عاد دوري، ما تدوريش بزاف، نفس المشكل عندك. مازال. الا كدوري بزاف باقي انت ما تحركتيش، تنتحرك voilà، عيني ميزان، زيد يلا زيد دور زيد دور، حيت الطريقة دي ضيقه voilà. شكرا لاله، عقلي فيها. المرة الجاية ندخلك ديري المازوت باش دوزي كاع المراحل. والله الا بصح شي شوية نديك لخدمتك، نديرو ال trajet ديال خدمتك صافي، حنا فينين الخدمة. فكريني راه كنسى وصافي. شو السيدة سايقه طوبيس، شو السيدة سايقه طوبيس، شوف شتيها، يعني ماشي شي حاجة ما كاينه مستحيلة. سيري الله الله يا الله مولانا، بقى شوية وتكايسي عليا. سيري مع الشنطي مقواد. حيد حيد. لا لا، بعيد بعيد. زعما راه سمعني. هذاك اللي كيتفرجوا في الكره كيقول لي ضرب الكره الحمار، ما عرفتش فين غيسمعك حتى لي حمار. ندوزو في هذا ال rond-point troisième، الا لا كان جا شي حد من الله يسر. سيري شوية باش نخرجوا من ال rond-point في اقرب وقت. قبل ال rond-point كنقصوا، قبل ال virage كنقصوا، ولكن في وسط ال virage ولا في وسط ال rond-point كنزيدو شوي. لا ماشي كنكثيريو. زعما كنزيد شوية. لا ديك زيد شوية ماشي كنكثيريو. انت خاصني نثبت معاك، انت راه عندك جوج سلوكه في راسك، ما نلعبش معاك اختي. انت عندك سلك حمر سلك ازرق خالي صافي، شحال كيتفهم. قال لك واحد المثل سيري تموت تراني تعيش. داكشي اللي كاين. سيري شوية باش نديرو العقبة، خليها غادا. يلا l'embrayage ال frein première. بغيت نسولك، العقبة كاينين جوج طرق، كاين العقبة نديرو فيها frein à main، كاين العقبة بلا frein à main. غنوريك العقبة بلا frein à main اختي واعرة. بزاف داك معلم. ركزي لي اختي، شتي ال volant ديالك. حنا دابا الا بغينا نطلقوا ال frein شنو غيوقع الطوموبيل؟ تخاف ترجع للور. ياك؟ حنا قبل ما نطلقوا ال frein شنو خصنا نطلقوا؟ واحد شوية ديال l'embrayage باش نكاليوها ما ترجعش بينا اللور. يلا تلقي دابا étape 1 اللي وريتك، اللي كنقسموا على ثلاثة. على ثلاثة. تلقي l'étape 1. واخا رجع ال frein. هذا هو ال défaut ديالك، كدوي ما هضرتش على ال frein كدوي. انا قلت لك étape 1، تلقي لي étape 1. طلقت شوية. زيد تبدا ترعى الطوموبيل، c'est bon. سمعتي الطوموبيل كي دير؟ باغا تزيد، حنا حابسينها بال frein. رجلك ديال l'embrayage ما تعاوديش تطلقي l'embrayage بزاف، ما تعاوديش تبركي على l'embrayage الا كنتي ديري شي حاجة. دابا خاصك تحيدي ال frein وتكسيري شوية وتمشي. طلق l'embrayage شوية بشوية، طلق l'embrayage شوية بشوية، طلقي شوية بشوية، طلقي شوية بشوية، انت مشيتي. نعاود نطلق بعدا شوية l'embrayage تبدا ترعد السيارة، ما نبركش باش ترجع ليا يلاه، وما نطلقش بزاف تسكت. alors ملي كنطلق ال frein وانا طوموبيلتي كترعد كنعاونها ب l'accélérateur، حيت لا زدت طلق l'embrayage بلا accélérateur غتسكت. خاصها شوية القوة، خاصها شوية ديال ال power، شوية ديال الجهد هو l'accélérateur. كنطلق ديك الساعة l'embrayage، وملي كنكسيري كنبدا نطلق l'embrayage صغيبه بصغيبه صغيبه بصغيبه، حيت لا طلقت بالزربه غتسكت ليا. حيت الطوموبيله في التقليعه كتطلق l'embrayage اختي. شوية ثلاث المراحل. وفي العقبة خاصنا نطلقوا شوية كيكة، ماشي شوية، زغبه بزغبه في العقبة حتى تزيد حتى تزيد. شتي هاد الكرسي هذه اللي كتكي عليها غتقلبي في الاخر ديالها تحت كاين واحد الدواره، دوريها لقدام زيد. والله ما بقى غير الكرسي اذا سمعتي طردك صافي صافي. شحال من كيلو؟ ما عرفت. شي شحال من عرفت؟ وانت الكرسي تيزيط ويلي، والله حتى تيزيط امو بالله. شحال وحده عامرة سي انا. وانت عامرة وهاد الكرسي طردك هذا ما ما طردك. والله تشوفي كيدير بحال هكا، دابا كتسمع غط غط غط. يلا شوفي لتحت كاينين ثلاثة ديال les pédales اختي الاولى كنسوقوا بهم الطوموبيل. اي حاجة كنتي غتبركي عليها في الاول باقي ما عارفاش العبار ديالها خاصك تبركي غير بشوية. الا بركتي بزاف حتى دابا ال frein يقدر يدخل فينا شي حد من اللور، ال frein غير بشوية. ال frein هو الوسطاني. يلا بركي على l'embrayage نشوف. هاد l'embrayage هو باش كنشونجيو ال vitesse، كنبداو نطلقوا شوية شوية باش تزيد السيارة. والرجل اليمنية هذيك خاصها باش هاد الجوج. الله يعطيك الخير. صافي تفهمنا؟ صافي. كان l'embrayage غير شوية بشوية، ها هي زادت. خلي عقلك معايا. صافي. لبنى ثقي بيا، السر ديال السياقه هي عقلك معايا اول حصة، ماشي ديري عقلك مع الطوموبيل ومع الناس. ها بشوية ها بصبعانك لا تقرضيها الزمره. وتا شمن كركركر راه داير 30000 هذاك. شاده l'embrayage نطلق ونوقف. ها تلقيه باش ملي كتمشي الطوموبيل تلقيه، ملي كنبغيو نوقفو كنبركو على l'embrayage. شهدي على صاحبتك اختي كتصوري انت ما فيها. زيد كسيري شوية. كسيراتو فين هو؟ هو الطرفاني لهاد الجهة اختي لبنى، ما تطليش ما تطليش الله يرضي عليك. باش نعرفو. لا ما يمكنش صافي انت عارفه احسن مني. تنقول انا ما طليش، قالت لي باش نعرف. ومجهده يا اختي، واو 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 بحال تنطيف ماشي تنعلم. سمعيني لبنى باش كنوقفوا نبركوا على l'embrayage هو الاول كامل، frein شوية شوية ال frein. برك على l'embrayage مزيان سربي. بسم الله طلق l'embrayage، بسم الله كسيري شي شوية، بسم الله. يلا برك على l'embrayage à fond، frein شويه، doucement، توقف في البلاصه. شنو خصنا نديرو؟ Première، exactement، تكون واجد. رد البال السي وديع هنايا، شوف هاد الناس هادو يوقفوا، تمشي انت، ما تشوف لا هادي لا هادي، ما ترددش، سير، حيد frein وسير. واحد، جوج، سير، بسم الله. خليك في هاد la ligne، شد ليا ال volant ديالك مقاد شي شويه، voilà، نقص دابا l'accélérateur كامل. ديما ملي تشوف la voiture بدات تقرب للطوموبيلات، شنو خصني ندير؟ ن ralentir باش نخلي واحد شوية l'espace. يلا accélérer شوية عاوتاني، اسمح لينا سي وديع، بسم الله. لا، عيقنا بهذا الشيء، بارك عندنا، الله يرحم لك والديك، بارك عليك. كنا غادي ب 5، par exemple كنا غادي ب 120، شوية هبطنا ل 80، خصنا نديرو quatrième. شوية هبطنا ل 60، خصنا نديرو troisième. شوية هبطنا ل 40، شحال شنو نديرو؟ Deuxième. وقفنا، première pour le départ. صافي، فهمتي دابا المعنى؟ ولكن دابا باش نرجع خاصني ندير point mort، قلت. ديما، حيت ما كايناش شي طريق كتختصر كديك نيشان. النقطة الميتة هي point mort، هي اللي كتعزل، كتخوي. دابا كنتي marche arrière، باش تخوي ال marche arrière خصك دوز ال point mort، عاد كدير première. كنتي troisième، باش دير quatrième كتحيد troisième باش بال point mort، عاد كدير quatrième، فهمتي؟ هذاك ال point mort هو واحد النقطة في الوسط، هي اللي كيدوزو من الفيتاسات كاملين كيرجعوا ليها. وحنا في الشمالية كنقولوا خوي الكاخا، هي ديال point mort، خوي ال vitesse ديالك باش بال point mort. كمل، بسم الله. صاحبي، اش تقول اصاحبي؟ بشوية ومرحبا بك، بسم الله. ايوا، السلام عليكم، كيف الحال والاحوال؟ كي دايرين؟ Ça va؟ Ça fait longtemps، ça fait 2 عام. Qu'est-ce que tu penses sur la France, c'est ça ou quoi؟ في ديال motivation باش تجي هاد الدريه اول مره، يا ربي ما تكونش معصبه. يا ربي. ما تكونش راسها مطنطن. يا ربي. مرحبا اختي، كي دايره؟ بخير؟ راني الله يحفظك. شحال ما سكتيش؟ Ça fait 2 عام. دابا جاية نقولوا عام من الصيف. ماشي مشكل، عام قريب، ماشي 10 سنين، ماشي 5 سنين. دابا l'embrayage ان شاء الله ملي غنمشيو نسوقو، حاولي داكشي اللي كنتي انت عارفه واللي باقا عاقلة عليه واللي ما عاقلاش عليه ما تطبقيش معايا وانت غير، حيت ما غنتفاهموش. انت عارفاني انا ما تنسوقش مع الناس، تنعذب بنادم في السوقان، ولكن راه هو اللي تيسوق، حيت اسهل طريقه باش تعلم بنادم هو يسوق هو باش يتعلم. اما الا بغيتي انت ما يكونش stress بيناتنا وما يكونش داك السوقان، راه نسوق لك انا. انا باغي نتعلم. هاكاك، الله يرضي عليك. L'embrayage ملي كنبغيو نقلعو دائما كنطلق، واحد، جوج، ثلاثه، oui، تبعانا. برك على l'embrayage مزيان، حيد frein. عرفتي طبقت. ماشي مشكل اختي، مرحبا. انا الشرب بزاف اللي عييت. السؤال، واش قلت لك فراني؟ درتي frein؟ ما عرفت داكشي لا ارادي. خلاص، سمكتك انا لا ارادي، ما تساليني والو، ياك فرانيتي لا ارادي، لا دخلت فيك شي قلت انا لا ارادي. شحال دابا ديما سكتيش؟ Ça fait des années. حيت دابا الا مشينا في الطريق وانتي ما عطيتينيش l'espace فين انا نوريك ولا مجال ولا وقت فين انا نبقى نقول لك كل حاجة في وقتها، اش غيطرا؟ غيطرا هو دابا غادي تبقاي تزربي عليا. دابا انا باغي ندير حاجه، انت غديري حاجه، ما غنتفاهموش، فهمتي؟ زي l'embrayage مزيان، دوزي première. كيفاش ندوز؟ Première، جري عندك لقدام هكا، un et deux. ما كاينش حاجة سميتها اختصار. هكا كنطلع هاد troisième. صافي، انت عارفه احسن مني. خفيك النفس، ثقي بي، غتستوعبي اش كديري. بغيت نسولك، واش انت ملزمة انك انت اللي تسوقي طوموبيل بوحدك؟ جاي مني انا ماشي جاي تسوقي طوموبيل بوحدك. شي ما يجي بنادم مبتدئ وكيبغي اختي حنان يسوق طوموبيل بوحدو، كياخذ على عاتقه واحد المسؤولية كبيره، كيولي مستريسي مع la voiture. طوموبيل طوموبيلتي، انا اللي مسؤول عليها في الطريق مع الناس. Alors انا شنو خصني ندير؟ انت كمتدربه جاية نتكونيكتا غير مع ال moniteur ديالي. قال لي انا وقف نوقف، قال لي نجلس نجلس، قال لي ناكل ناكل، قال لي نحبس الماكلة نحبس الماكله. نتوما شنو كديروا؟ ديما الربع ساعة الاولى كتجيو باغا تسوقي تي، باغا تي تسوقي، راه تي راه ما غتسوقيش، حيت غيقطع لك غير دري صغير غنمشي غتخربقك. بعدا فهمتي اش بغيت نقول لك؟ اه فهمت. خلي راسي مكونيكتي مع ال moniteur ديالي وندير داكشي اللي قال لي ومشي مرتاحه. خليك هنا في la droite ديالك، غنوصل الراس ديال ال chantier ونحبسو، سهلة ياك؟ باين عليك سهل، عامل عرقتي كلك يا ودي. يا la jeunesse، شحال في عمرك؟ 19 عام. 19 عام، الصباح هكا لا بوبو الديكور، وانتي؟ مليانه. هلا بوبو، كاسكي طالع ويلاز ديكور، ولكن ما كتحركيش، مجلجه. يلا قولي لي l'embrayage كيصلح؟ باش كنديماريو الطوموبيل؟ Comment؟ باش كنديماريو الطوموبيل؟ راه ولا شي حاجة ولا شي. كنديماريوها بالساروت قالها. اه، زعما باش كنتحكموا في ال boîte à vitesses. باش كنشونجيو ال vitesse. زيد شنو اخر؟ ال vitesse، وباش كنتحكموا في الطوموبيل. ولا طلقنا l'embrayage راه كتزيد الطوموبيل. شنو اخر؟ باش نوقفوا. الا كنا بغينا نوقفوا كاع في خطره، كان بيناتنا l'espace بحال دابا من هنا الطوموبيل، خصنا l'embrayage هو الاول عاد ال frein. حاول ما تزربش، شنو يعطيني مجال؟ هي ما ديري والو من راسك، صافي، ثقي بيا غنمشيو زوينين. Par rapport لا كنتي كل مرة شتي شي حاجة درتيها من راسك غنترونوا. بعدين من هاد الناس شويه، غير بشويه، حيدي accélérateur. دائما ملي يكون عندك شي خطر بحال هذا تنقصي accélérateur، حيدي ال signal ودوبلي، فهمتي؟ كتزربي بزاف والله. السرعة في الاداء. اه، ال signal تحت على اليسار، كسيري شي شويه، ما كنشوفوش انا سكران. الطوموبيل على كاميو. شنو هي لوحة الحمل عليا؟ خليك معايا انا كنوريك. ما تبقاش تحس سيدي بحال جاي دوزي امتحان ولا شي حاجه، شوية ترخى، راه باينة فيك كتسوقي، غير هو انت الخلعة اللي دايرة لك المشكل. الهضرة كتخرجك من الخلعة. النظام راه صايمه، صيام هذا صايمه. يلا زي l'embrayage مزيان. ناري ما كتخلينيش نهضر معاها. كيجي واحد الوقيته واش ندير deuxième، واش ندير، واش نفراني. دابا الوقيته اللي كنبغي انا ندوي انت كدوي، شكون غيسمع الاخر؟ والله الا بصح شحال من مرة لقيتي الا كنبغي ندوي انا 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 وناري كيمجهدا. زير l'embrayage دابا، حبسي. تبعدي منها العار العار. كتهرب والله يدك. رجلك. ما سمحي لنا اختي، صبر اصبر. الا غشيناك اختي ما تسمحيش لينا. بحال واحد السيد كنعرفو كتعلم عنده هادي تيعلمو، ولكن ما كاين غير برافو استاذ، كي راسك كيطار ودرتيها مقاده برافو استاذ، ان شاء الله ان شاء الله غادي تتعلمي ليها. كيخلي بنادم على خاطرو، كيصيفطو بحال الحمار وخطير. وقال الله قال الرسول، هادشي كيدير ليها ولا؟ قال الله قال الرسول ان المنفقين والمنافقين. وشوفي وما يقلقكش، ولكن راه ما دي معاك والو. عاد كي كتباني هذاك ودنين طوال اللي كتسالي، ملي كتسقطي تيقول لك استاذ لا والله الا شوية داير حركه، كيدير حركة شوفي والله الا مع الاسف مع الاسف مع الاسف كنتي ناجحه. شوفي خير فيما اختار الله، وراه هو خلاك على خاطرك، تيخدم كتاب هو فقط. برك على l'embrayage مزيان، دوز deuxième، برافو استاذه، كثير يا استاذه، برافو، غادي تعلمي ان شاء الله. دابا يلاه اول مرة، فهمتي كيفاش؟ يعطيك الرضا، شكرا. شوفي شي وحده كبر من هذه اللي نطيحوا فيها ما نطلعوش. اليوم ما حشمتيش، شنو ندير لك انا؟ الحشمة هذه ما كيعلموها سيارة التعليم يا استاذه، فهمتي يا استاذه؟ دابا العجلة طيحتيها في الحفرة، دابا العجلة ماتت، خصنا نديرو جنازه. علاش الشيطان بركة ما طيح في الحفرة، كنخليك على خاطرك ومرحبا بك يا والله. وديريهم لهاد الاستاذة اللي كنقول لك انا، ديري له بحال هاد الحفار هذا تيخرج معاك العيب بالرب راجلك، جري على ابوك، ديري ليه بحال هاد الحفار هذا كله. كنتعلم كذا. يلا يا فرحه يا سعد. شوفي فيها شتي اهم حاجة في السوق شنو هي؟ هذه راه خاصكم ضروري تقيدوها رقم واحد عندك، هي السلامة اولا. هي كيفاش نعرف نوقف طوموبيلتي، نزيدها في الوقت المناسب، نوقفها من ادي حد، ما نضرب حد، ما نضربش بيكالا، ما نضربش موتور، ما نضربش طوموبيل، ما ندخلش في حيط. السلامة اولا اختي، ثقي بيا والله. ودخلتي راسك بان انا خصني نتعلم السلامة اولا، نكون انا اللي كنتحكم في السيارة، بدل ما يقول لي parking زيدي زيدي، توقفي توقفي، ماشي طوموبيل تبقى غادا بيا مثلا هاربه بيا. نسى نسى الناس دابا انا كنهضر اختي. والله حتى كنسمعك. نشير لك ليه تمشي معايا؟ لا. وسير. والله حتى كنسمعك، والله الا عندك الحق بصح. انت باقي كيجي مع راسو، والله لا تعلمتي في شهرك، والله لا تعلمتي في نهارك، كيجي مع الوقت، مع كل الوقت اختي نوره. كتبقاي تقولي ياه درت هكا ويدار هكا، ياه هذه كدوز منها، ياه هذه ضيقه ودوزتها. مع الاستمرارية تعلمنا كاملين، ومع الاكتشاف مع الوقت، فهمت كيفاش؟ مع الممارسة، مع ال pratique اختي. اما اليوم زعما logiciel installé يخدم فيك تولي كتسوقي، ما كايناش. بحال الرياضة بحال ال sport تتعلمينه مع الوقت. غير شوف غير شوف، والله الا غتقرديها اختي، والله الا داير شي 30000 ولا ما عرفتش 36000 ريال هذاك. ما بغاش يخدم. ها راه déjà ما عنده فين يزيد. عرفتي علاش؟ لا à part هو بركتي، اسمع، بركتي المرة الاولى ما بغاش يزيد لك، بركتي المرة الثانية ما بغاش، الثالثة الرابعة هذاك هو جهدو، هذاك هو ال max ديالو. سير احسن، ماشي مشكل، طوموبيلتي اللي ما تسواوش انا وياها اي تحت الظروف شوية عليا نبرك على l'embrayage شوية نطلع ما غنطيحش. دابا انت كتسوقي، ها انا كاع ستريسيتك وعصبتك وزربت عليك وفاجاتك، واش غطيحي؟ راك راكب على اربعة الروايح اختي. دابا بصح كندير الحياة stress هذا فيا بوحدي انا كنحس. Exactement، تعاوني معايا ما تجاوبينيش، خلي l'embrayage مطلوق، ما جاي تحت من اليسار غنمشيو نيشان حنا، لا signal لا والو، نقص accélérateur. سير سولتي سؤال كيفاش تغلبي على هاد stress، ما تبقايش تجاوبيني بين نقول لك انا ديري شي حاجة تعلمي منها. انا كيفاش غنوصل لك؟ دابا انت جاية عندي باش نوريك اغلاطك، من نقولهم لك كونفيرميهم معايا باش يتحيدوا مع الوقت، حيت كاين فرق ما بين انا ماشي كنمنعك تغلطي، mais انا كنريكلامي شنو غلطتي باش تحيدوهم، واش فهمتي؟ انت تما فين كتجاوبيني في ما ريكلامي زينة شوية. ما عمرك شي واحد قال لك كتشبهي الدنيا مراتي احسن؟ انتما يا هي حمقى وانت بعقلك، فهمتي؟ صافي صافي دنيا، ما تقلقيش ما تقلقيش. ستي كيسعد احمر بس كيدوز ترامبل. ها هو اسمح لينا اخويا احساس. طلق l'embrayage، عافاك عافاك ما ديريش لي في راسك ديك هم كتدل على انك باقي ما تكونيكتيش معايا. حتى كنقول حاجة جوج مرات، فهمتي اش بغيت نوصل لك؟ شنو خصنا حنا نديرو باش تجينا ساهله السوقان؟ طلق l'embrayage طلقيه، بركي تبركي، ماشي هم فراني. شكرا على ال frein الزوين. باش تعرفي راسك مستريسي شي شي. Relax، خلي الوضع relax، خلاص. والله تهدنتي بيا كنهضر غتفهميني، والله ما تهدنتي واخا نبقى نهضر حتى الصباح ما تفهمينيش. زير l'embrayage، زير l'embrayage. لا لا ما تفريش، الله يحفظك اختي، الله يحفظك. لا يدخل فينا مول ال client. طلق l'embrayage، انا مزوق فيك اختي. شنو انا قلت؟ بركي على شنو قلت؟ شي frein. واخا ولا بركنا على ال frein مالك اصاحبي، مالك مالك؟ راه كنقصد. الا قلت انا مثلا فراني نقولها لك انا دابا، انت فرانيتي بلا ما نقولها لك، ترى اضطريتي تفراني. كيفرانيو الناس هكاك باش ما يدخلش فينا شي حد. والله صافي، واخا تهدني، الله يستر، خص صاحبتك تشوف وجهك كي داير. صاحبتي لوستي. هذا اللي ركزتي عليها. مركزه مركزه، رانا دايرة هكا. علاش؟ الا ركزتي عاد تخرجي علينا، راه كنتي تخرجي علينا دابا. ممكن تهدني؟ صحاب سيارة التعليم شنو كيتمناو؟ كيتمناو moniteur يكون مهدن. دابا انا الصباح نطلبك انت اللي تهدني. اجي اختي، مرحبا بك، نعلمك انا بلا فلوس. ملي قرب امتحان ديك تحتاج شي حاجة جي وريها. انت عندك ال permis؟ ما تزيدش معايا السوايع. هي عندها امتحان اختي، والتابعه والحاضيه. صافي. باش من تزقلي والو، تحبي انا مخرجه عينك، انت وديك معانا بلي بغيتي. برك على l'embrayage مزيان. اش عندك التيواوا؟ خلي بوتشي يدوز، راه كيتسخر هذا، كيمشي حتى للدار. وعندك دير valider.